معلم هي الكبة من عند هذا اللي بهدلنا. تستنع العالم هي. بس معلم شيء لا يقاوم. أول مرة بشوف هيك كاسة. ما شاء الله يا سلام. السلام عليكم متابعيني الأحباء، ربي يسعد لي إياكم. اليوم جولتنا باسطنبول الأوروبية، ما بين اسطنبول الأوروبية والآسيوية. رح أجيب لكم اسطنبول لعنكم من الجوال يا أخوان. اليوم فتلتنا عالمية وأكلات الشعبية الموجودة باسطنبول كلها رح تشوفها بهذا الفيديو. رح فرجيك مناظر طبيعية خلابة تاخدك لعالم تاني حرفيا. رح تكون مبسوط كتير بهالمناظر الحلوة اللي رح تشوفها. حاليا بدنا نتجه باليخت بالباخرة. حاليا نحن متجهين لاسطنبول الآسيوية، حاليا نحن باسطنبول الأوروبية. بدنا نقطع بالباخرة، مثل اسمه يخت، يخت ايوه اللي يخوتي هدول. اليخت شيء اسطوري. Ay senin boş makineni açayım. لك شو انت بس شوف لي البحر، لك لون البحر، لك البحر لحاله بيفتح النفس. انت بس لحالك تروح على البحر هيك، بس هيك شمة هواء، يا سلام يا سلام. طبعا هذا الجسر المعلق اللي بيربط ما بين اسطنبول الأوروبية لاسطنبول الآسيوية. شوفوا ما أحلى الجسر، هذا الجسر المعلق الشهير في اسطنبول. حاليا نحن متجهين على اسطنبول الآسيوية. رح فرجيكم كتير شغلات حلوة بطرف الثاني من اسطنبول الآسيوية. حاليا المنطقة اللي أنا متواجد فيها هي منطقة الأمينونو في اسطنبول. طبعا هون يا جماعة في كشك كتير، بيبيعوا صمون، بيبيعوا توست، بيبيعوا شي فطور خيالي، بيبيعوا سمك، شوي سمك بحري، شي على العالم. شوف لي هالشطة، ويل حالي أنا. طبعا هاي جبنة أشقوان يا شباب، جبنة أشقوان مسقسقة. وبعدين أخذنا عصير برتقال original 100%. هاي بتشربها على البحر تعطيك طاقة 24 ساعة. يا سلام على هالمنظر. Bırak torbayı oraya. Ha. Al burada senin. Aha. Gel abla sen de gel. Gel abi. Geri git, geri git, geri git, git gel yerine, geç yerine. Nargile var mı? Yok. Yeşillik var mı? Al bir şey yeşillik koy. Bu kadar. Tamam. الله يستر ناكل بعد منه هلا. حتى عشكو. Acı yok, acı değil. Hadi oğlum hadi. Acı yok, acı yok. Gel Rız gel. Acı yok. Aç poşetini abi. Acı olsun mu طبعا abi? هذا بياع الكفتة التركية الشهير يا جماعة. Hadi abi, hadi oradan. معلم هي الكبة من عند هذا اللي بهدلنا. وين بتاكلها؟ على البحر. فيها دبس رمان وخس وبرغل ناعم، عاملها كبة نية، شي فاخر على الآخر. طبعا هون لازم لها كستنة معلم. بياعين الكستنة متواجدين بكل مكان. شوف يا عمي شوف، كستنة على العالم. هاي لازم اللي بده يجي على تركيا بده ياكل هالكستنة هيك لحاله، بتقول لك بس طلعني. أو إيه. العالم ما تشلحه بيشتغل لحاله هالكستنة. Evet, evet. Wow. Good, good. Nice. Nice. طبعا هون محلات المشبك يا شباب، المشبك انتم بدولتكم ما بعرف شو بتسموه، حلو، قطايف، مشبك، المهم شي عجين بينقلى بحطوا له قطر، شي طيب كتير. رفع عنا الادرينالين، السكر صار للغيب. شات الديكور. السكر عم بصير اكل سكر ليه على المشبك، بس معلم شيء لا يقاوم. تفضل. اي والله استمتع. أول مرة بشوف هيك كاسة. اوف. طبعا هون محلات الأحذية يا شباب، هون طبعا في سوق، سوق حر مليان بضائع. حوالي خروف مكتف. حوالي خروف عطية يا وديع. شوف الأساس، شوف ويلي. ايوه ايوه يا وديع. دخلنا على الحلو يا معلم. هاي حلويات التركية قدامكم، شوفوا الحلويات، هاي حلويات التركية، بقلاوة. شوف لي يا ويلي انا شو. العشق الكاميرات يا اخي، والله هذا القطار بنص ام العالم والسوق والشارع، والله العظيم مو طبيعي يعني. تخيل ولد صغير يروح على السكه يدعسه. لا قطار ورا قطار، قطار ورا قطار، شيء ما بيهدى يا معلم. عطيه يا وديع، روح. وبنت عم تسوق كمان. شوكولاته ساده ليمون. Boş oldu. Boş mu oldu? Doldurmuş mu? Ayıp ediyorsun kral ha. Maşallah. Yeter bu kadar. Ya bak ya. Size mi düştü? Oha! Ya anlaştırın. Tadına bak, tadına bak, tadına. Ham yap, ham yap, ham yap. Maşallah, maşallah. Gel. Yaklaş bakayım, gel şöyle, gel. Allah! Dur, Allah Allah, merhaba. Neyse kameraya karşı. Merhaba abi. Oo. Oh maşallah. Çok güzel. Afiyet olsun. Sana daha güzel. İyi akşamlar. Dur. Tamam mı abi? طبعا الشاورما يا شباب، شاورما التركية معروفة كتير بتركيا بتتبيلتها الخاصة، يعني الشاورما التركية تختلف عن الشاورما السورية. فيها صوص، فيها كتير شغلات غريبة، حطولها بطاطا كمان. وهيك بكون خلصنا من اسطنبول الآسيوية ورجعانين طبعا هذا اسمه المحار يا شباب، اسمه المحار، هو نوع من الصدف البحري، بيطبخوه بالرز، بيعصروه عليه ليمون، بيطلع شيء يا سلام. طعمته مثل السمك بس أطيب، أطيب، له نكهة خاصة. وهيك بكون خلصنا يا شباب، رجعانين طبعا، رجعانين من آسيا، رجعانين على اسطنبول الأوروبية. طبعا هون كله بيصيد سمك على الكوبري، على الجسر، كله حاطط لك هالسنارة وعم يصيد هالسمك. شوفوا لنا هالورود، يا سلام. منظر عن جد، المنظر هون لا يقاوم، لا يقاوم. طبعا هي عبارة كانت الساعة 9 الصبح، كلهم مسكرين. طبعا هون ببيعوا كل شي، أساور، ألبسة، كل شي، كل شي بيخطر على بالك بتلاقيه بهالعبارة. هاي المنطقة اسمها الأمينونو في اسطنبول الأوروبية. حاليا أغلب المحلات مسكرة بسبب الساعة 9 الصبح. الكلب شو cute. تعال خد، تعال، تعال خد. ايوه، ايوه، اركض، ايوه، ايوه. Niye küstün? طبعا هاي البراكة موجودة بكل مكان. ليش شايفين هون كله قاعد بيصيد سمك يا اخوان، عندهم هواية بصيد السمك بهالمنطقة. منظر جميل. وهيك بكون وصلنا لنهاية الجولة. إذا عجبتكم الجولة وبدكم ننزلكم جولات تانية حطونا لايك، والسلام عليكم.